جيتك وطبع غصن ذبلان ما وشل، طحت على بابك حطب تسقيني ليش بنفط ترتاح من اشتعل. الله الله. جيتك وطبع غصن ذبلان ما وشل، طحت على بابك حطب تسقيني ليش بنفط ترتاح من اشتعل. يا روحي ثوب الفرح ما تلوق لك لمعته، لا يقعليت الحزن وياك فيت السمل. الله. وبالعكس بالعكس ثوب ارتدي لنقالب من الشمس، ما ظل جيب بهدم وين انا ضم الامل. ولمن لجمن البرد مو ذنب باب ارتخى، لمن لجمن البرد بيت انا البلا سقف شل علاقة القفل. الله. وجناته قصهن عمد، وجناته قصهن عمد، خاطر اذل الدمع بلا وجنه فن الدمع لو مرة فاضوا نزل. الله. وخلينا صيرا قصب بجفوف راعا طحن، ما صير سمعة ورد يغري النظر مظهره وجذرة منه توحل. بجسمي استراح التعب وبعظامه راح لقى، ما من عشرته ابد ثق عيشته ويا صفة خرخاشه وبجف طفل. الله. وللغزل استاذ. نعم. 6 مقاطع طبعا طلبوها من عند احد البرامج التلفزيونية. نعم. وزن السريع. بس قل لي عطرك هذا لو مبخره قداحي يمك ما ظل كل سهم، مو شامة هاي بوجنتك محبره، وشفافي يبسل لنطبحن قلم، شلال شعرك على الخصر من جرى، فاضت الدنيا وبيها غرق الزلم، حق دولة وصفك لا من المادرة، شعرك بهب الريح رفرف علم، وطبشوره أبيض يم وجنتك برا. الله. لن يدري يطلع كأنه قطعة فحم. هاي بداية وصفه، هاي بداية وصفه مو آخره، وأنا أعتذر لأن هالوصف بيه ظلم، وأنا أعتذر لأن هالوصف بيه ظلم.